عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1006، ونحن في مقدمات لكتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية. في الحلقة السابقة قلنا خدعوك فقالوا الإسلام هو الحل دون أن نحددوا كيف وأي إسلام. هذه الحلقة بعنوان خدعوك فقالوا تطبيق الشريعة. السؤال هو: أي شريعة تقصدون؟ هل هي شريعة الإخوان اللي استخدام الدين للوصول للحكم واستخدام كل الوسائل للوصول للحكم والاغتيالات والسلب والنهب؟ وده طبعا الإخوان المسلمين خرج من تحت عباءتهم كل التنظيمات الإرهابية، من أول التكفير والهجرة إلى النجون من النار إلى القاعدة إلى النصرة إلى كذا إلى كذا، كله خرج من عباءة الإخوان المسلمين. يعني كل الناس الذين يسعون إلى السلطة ضد الحكام الموجودين يرفعون لواء تطبيق الشريعة. فهل هذه الشريعة القائمة على القتل والخداع والسلب والنهب والتي تستحل قتل المخالف لهم، وهل هذه الشريعة هي التي يقصدونها؟ طبعا لا. الشريعة الحقيقية هي شريعة الله جل وعلا في القرآن الكريم، لكنك حين تدعو إليها يعني فستعرض للاضطهاد كما يحصل لنا. لما نيجي نقول لهم أي شريعة يقصدون، هل هي يعني ما فيش حاجة في الكتب اسمها شريعة، كتاب اسمه شريعة كذا، وموجود اسمه كتب الفقه. فهل كتب الفقه هي الشريعة؟ طيب ماشي، نقول ان كتب الفقه هي الشريعة. طيب اي مذهب فقهي يريدون؟ هل مذهب مالك؟ اول كتاب في مذهب مالك هو موطأ مالك، وموطأ مالك لم يقم يعني بتأليفه، وانما املاه من ذاكرته على الذين يحيطون به، عشان خاطر كل واحد من المحيطين بمالك كل واحد كتب موطأ مالك بطريقة مختلفة عن الآخر. يعني موطأ يحيى، موطأ الشيباني، موطأ أسد بن الفرات، كانوا 20 نسخة من. وبعدين مش بس الاختلافات بين النسخ، ده في النسخة الواحدة اختلاف. يعني احنا تعرضنا لهذا بالتفصيل في كتاب لنا عن الهجس في موطأ مالك، ان هو مالك بيختلف مع نفسه، يعني الأحاديث بتختلف مع نفسها حتى تحت العنوان الواحد. فهل نطبق مذهب مالك؟ طب هنطبق اي بالظبط اي كتاب. بعد كده الام للشافعي، هل الام الشافعي هو ده اللي بيعبر عن الشريعه عندكم؟ طيب ما هو الشافعي مختلف مع نفسه ومختلف مع مالك، بل اكثر من ذلك. الشافعي لما كان في العراق كان له مذهب، حين ترك العراق وجاء الى مصر عمل مذهب ثاني، المذهب الجديد. ولو الشافعي طلع من قبره، ولو طبعا قبر في القاهره ومشي في شوارع القاهره، يعني هيموت تاني من التطور اللي شافه، وطبعا هيقول بقى انا مذهب تاني. يعني اذا احنا عندنا هنا الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لك الحمد والشكر رب العالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. يعني لو رحنا بعد كده إلى الأخ الحنبلي أحمد بن حنبل ما كتبش حاجة، احنا أثبتنا هذا. الذي كتب مسند أحمد هو ابن عبد الله ابن أحمد بن حنبل، وهو حديث وشوية حاجات كده، كتابات خفيفة كده وإلى آخره. هل هتطبق إيه ولا مش تطبق إيه؟ وبعدين في مشكلة تانية، الناس اللي كتبوا دي اللي هذه الكتابات الفقهية المختلفة وقال لك ديت شريعة ربنا، هو ربنا بعت لهم جبريل وقال لهم اتفضلوا اكتبوا بالنيابة عن ربنا؟ هل هو حتى جالهم تكليف من الخليفة ان هم يعملوا كده؟ هل الخليفة امر الاخ البخاري قال له يا بخاري اكتب لنا حاجة؟ لا، هو الكتاب الوحيد اللي هو كتب بتكليف رسمي هو كتاب السيرة لابن اسحاق، بتكليف من المهدي اللي هو ولي عهد الخليفة المنصور. الكتب التانية دول ناس اجتهدوا
على حسب ما هم فاهمين، وكتبوا الكلام واختلفوا مع أنفسهم، واختلف معهم من جاء بعدهم. ودايما في كتب الفقه اللي كنا بندرسها في الأزهر يقول عبارة كنا مشهورة، يقول لك واختلف فيها العلماء. كل حاجة اختلف فيها العلماء. هنا بقى عندنا حاجتين حكاية اختلف فيها العلماء. الحاجة الأولى هو صياغة القانون. يعني في القوانين الموجودة ما فيهاش فيها اختلاف. يعني انت لما تقرا كتاب الاقناع في حل الفاظ ابي شجاع اللي كان مقرر هنا في الثانوي الازهري بتلاقي كل صفحه فيها اختلاف العلماء. لكن لما تيجي تقرا القانون، وكتابه القانون فن في الكتابه، هتلاقي الموضوع الماده مقسمه الى كذا وكذا وكذا وكذا، وكتابه محدده. احنا طبعا بنتكلم عن القانون في بلاد الغرب اللي هي الالفاظ فيه محدده والمواد محدده، مفيش فيه اختلاف. فبالتالي بقى الكتب الفقه دي كانت بتؤلف كده ككتاب فقهي نظري من مخ الراجل، حتى يجيب لك امثله نظريه، يقول لك لو واحد حمل قربة فساء هل ينقض وضوءه ام لا؟ يعني يجيب كلام فارغ لمجرد انه عايز يتكلم، يعني شغل حشيش يعني. فهنا الصياغه القانونيه موجوده في قوانين الغرب، وموجودة أيضا في القوانين اللي عند دول المستبد في كوكب المستبد الشرقي. بس طبعا بيروح جاي مضيع القانون بأنه يحط عبارات هلامية بقى، الوحدة الوطنية والسلام الاجتماعي والبدنجان الروماني وأي كلام طحينة، يعني عشان خاطر ما ينفذش حاجة، أو عشان خاطر يستخدم كده في قانون العقوبات بالذات عشان خاطر يقبض على الناس زي كيفما يريد. لكن هو اهم شيء هنا ايه؟ ان القوانين بتبقى محدده، 1 2 3، غير بقى كتب الفقه. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ان هناك فارق وفاصل، جاب فجوه بين الكتابات الفقهيه الموجوده وبين الذي كان يحدث في القضاء. يعني الكتابات الفقهيه ما حدش استعان بها ابدا من القضاه، وانا بقول كأنك كراجل مؤرخ، كراجل باحث تاريخي، لنا كتاب اسمه وظيفه القضاء بين الاسلام والمسلمين. الراجل القاضي بيحكم على حسب توجيهات السلطان، ويقول لك هذا مذهبي، هو حر. مفيش واحد قال لك هات الكتاب بتاع فلان الفلاني ونبص فيه ونحكم، لا. وحتى لو جاب هذا الكتاب ويبص فيه ويحكم مش هيلاقي اجماع على حاجه واحده، هنلاقي في كل حاجه اختلافات، في التالي هو بيحكم بمزاجه. فاذا احنا عندنا حاجتين، اللي هي حكايه صياغه القانون دي له صياغه محدده لا توجد في كتب الفقه او كتب الشريعه. الحاجه الثانيه ان نظام القضاء كنظام موجود لم يكن ياخذ بكتب الفقهاء على الاطلاق، وانما كانت له ظروفه الخاصه الى اخره. بعد كده في حاجه مهمه جدا احنا بننساها، يعني هم الكتابات الناس دي كلها اللي هو الشريعه اللي موجوده عندهم تعبر عن عصرهم. حتى الجماعه اللي كتبوا حديثا في الشريعه زي سيد سابق وزي ابو بكر الجزائري، هم خدوا نفس الكلام بتوع زمان وحطوه عشان يطبق في عصرنا. يعني بدل ما يخترعوا شريعه تواكب العصر وتأخذوا من القرآن الذي هو صالح لكل زمان ومكان، هم جابوا عايزين ياخدوا العصر بتاعنا وحطوه، يعني يقومون بنفيه في العصر المملوكي والعصر العباسي والعصر العثماني. ده ما يصحش الكلام ده خالص يعني. بعد كده مشكلة مهمة جدا، انك انت مش ممكن ابدا تخرج بكتاب محترم في التشريع، يعني بتوع المذاهب دول يكون صالحا لهذا العصر. ليه؟ لأنك أنت هتواجه مشكلة كبيرة جدا، اللي هي إيه؟ اللي هي مشكلة الحديث. كل الناس دول لهم أحاديث وهيقول لك قال صلى الله عليه وسلم. فأنت هتيجي تقول والله إحنا مفيش حد ردة، نهارك أسود. مفيش حد ردة، أمال من بدل دينه فاقتلوه، ده حديث. لما تيجي تقول لا ما فيش فيه قتل للمفارق لدينه، يقول لك نهارك اسود، ده في حديث بيقول كذا. ما فيش قتل لتارك الصلاه، نهارك اسود،
ده في حديث فيه. عندك بقى مشكله الاحاديث، طبعا الحديث مختلف فيها الى اخره، لكن وحتى البخاري احنا قلنا الكلام ده كتير قوي، مليان عجز واختلاف الى اخره، لكن البخاري ده راجل عندهم اله. انت تكذب البخاري انت منكر سنه. اذا اي واحد بقى يحاول ان هو يالف في الشريعه المتوارثه ديت كتابا ينفع الناس، لا يمكن بسبب وجود الاحاديث الضاله والمختلف فيها. اذا بالتالي بقى لما تقول لي تطبيق الشريعه، اقول لك شريعه ايه يا مع السلامه، ما ينفعش. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.